واو ما شاء الله، شوفوا المسبح جالس الياس وزياد يعبونه. مبسوطة؟ هلا بتسبحون فيه الحين. ترقص هذه. هذا زياد يعبيه. وشو له متزينين المسبح؟ ها؟ ها؟ سبح عصافيرة. اساعدك زياد؟ يلا بساعد زياد. يا سلام، شوفوا ميمي الحين عبينا المسبح هواء، نفخناه. ها؟ والحين بيجي الماء، بس عصافيرك لو متسبحينهم هنا ميمي يغرقون. مبسوطة؟ لو تسبحينهم ميمي يغرقون عصافيرك. أنا مع. أنت مع عصافيرك؟ عادي قالك تعرفين تسبحين أنت. تخيل زين تقول بسبح عصافيري. يلا افتح المويه. فتحتوه؟ شو يصب المويه؟ لا حار المويه. اصبر انت وسخ على طول تبي تسبح. حار المويه. شفها حار ترى المويه. او لا يصب حار عادي. خلاص نشوف. ها شوف حار والله حلو. اصبري يا شفا لا تلعبين فيه. شوف على طول شفا خليه بالمسبح. يو شوفوا. ها ميمي كيف المسبح حلو. تخيل شاف ميمي تقول بسبح العصافير. يغرقون يا ميمي. لا ما غرقان. لا ما يغرقون الا والله يغرقون اصلا. حلوه الحركه. اوه شوفوا هذا كانها شلال صح؟ خلينا نشوف. شوفوا الحركه هنا والله كانها شلال. واضحه بالكاميرا؟ ايوه واضحه. ها شفا خلي المويه كذا. شفا حار يبرد. الياس يقول ماني بسابح حتى يبرد المويه. كيف المسبح بالله؟ حلو. بالله حلو. ها؟ تمشين شوي تبردين المويه. ها؟ هذه مبسوطة ما شاء الله. ها؟ لا ما برد باقي. يا الله يا سلام يا المويه. ها؟ تجيبين عصافيرك انت والياس؟ تقول لا يروح. تروحين تجيبين عصافيرك ميمي؟ يلا ميمي. يلا راحت ميمي تجيب عصافيرها. شوفوا. اوه رجولك حار. يلا اطلعي روحي جيبي عصافيرك. نبي نشوف شو بتسوي فيهم. لا بس احنا ما احنا مخلينها تدخل المسبح طبعا العصافير، بس بنشوف ردة فعل ميمي. شوفوا وشو. اوه مرحى تقول مرحى. وين عصافيرك؟ جت العصافير. خلينا نشوف ميمي وين تبي نحط العصافير؟ ها؟ اصلا لا تحطهم هنا في الزاوية. ها؟ لا تحطهم. شوف شفت تقول لا تحطهم يموتون. يا حلو العصافير ميمي. تقول بعدهم حطهم فوق بطن زياد. ها؟ لا مو بعد عصفور. لا تحطهم في المويه. انت بيجون المويه يا رجال. ها ميمي نحطهم وين؟ شوف تقول حطهم بالزاوية. ميمي اي يبرد شوي يا الياس. ميمي وين نحطهم؟ ها؟ لا ما نحطهم هنا. لا ما احنا حاطينهم. شوف يطيرون والله. انبسطوا العصافير ترش على بطنه. لا ترشي مويه. لا ترشي مويه يا شفا. لا عصافير والله يستانسون اذا طلعناهم بالحوش صح؟ شوفوا عندي فكره. ميم تقول له حطهم. ايش رايك نجيب الكرسي هذا ونحط العصافير فوقه؟ ها ايش رايك زياد؟ بس ما حد يقرب منهم زين؟ ايه تقول فكره حلوه تصفق شفا. يلا حطينا الكرسي هنا. وشوف زياد تعال امسك وحط عصافير. حط عصافير هنا. يا سلام يا حلو العصافير. عاد اذا عبى المسبح مويه ها زياد بنحطهم بالنص. ويا سلام شوف العصافير. شوف ادخلوا في بيتهم شكلهم خايفين. بابا تخيل ايه لو هذه انكسرت. طارت. شوف دخلوا هنا ببيتهم عادي يطير عصفور. قول له ايه وشو العصفور. اسمع ايش يقول العصفور. يقولون تدري انه يقول الحين كلمه. يقول ايش رايك في المسبح ننزل نسبح كذا. يقول له باذنه الا دخل اصبعها عليهم. اوه زي ياسر يطلب. تحمس الياس. ايه ها
وش فيه؟ بابا يا زياد. العصفور يدخل بيت رجليه ايه عشان ما يجي مويه. ما يجي مويه من رجول ميمي ها؟ لا خلاص لا ترشون عليه ماء، حرام عليك يا ميمي يا شفا. يلا لا ترشون عليه ماء، شوفي لا تغرقونه حرام. قول تعال لا تفتحين على بيت. هذا انا شفته طالع يقول لي خوفته شفا خوفته. خلاص شفا لا تلعبين خلاص خليهم هنا بس لا تلمسينهم. شوف يطلع وجهه من هنا يقول فكني من شفا فكني من شفا. يا ويلك بابا يعضك. لا بابا هلا زي الياس. هلا زياد. لو يعبي مسبح فل اخذ الكرسي ياخذ الكرسي لا هنا. اي عادي اصلا العصافير فوق يعني يكفي عرفت. ولا وصل راح يكون يرتفع من هذا. يرتفع ها؟ إيه. بابا ها؟ عاد لو طاح بيتهم ايوه طاح هذا إيه. طاح هذا يطيرون. يطيرون. اي بس مقفل عليهم القفص عرفت عشان كذا لا احنا ما نبي نخرب عليهم. شوف كيف يشرب مويه تحمس قاعد يشرب مويه. بعد عنا شفا. شيخة مبسوطة. ها يا ويلك شفا يقول بعد شفا لا اكل يدها. يا ويلك يقول ما يقدر ياكلني. تقول انت بيبي. يا ويلك لا ترشي عليه مويه حرام. لا والله شفا جننتهم. عصبية شفا. تقول وخر شفا ميمي تقول لا يزعجون العصافير. ما شاء الله مبسوطة شفا كيف جنت. دبسي ها. خلاص نبي ندخل عصافير داخل. ايش رايك ميمي؟ ها ندخلهم داخل خلاص؟ لا خلاص لا تجينهم لا تلمسينهم. خلاص لا تلمسينهم يا شفا. ها هذا جالس هنا استرخاء الياس. خلاص ازعجتينا يا شفا خلاص اتركيهم ولا بدخلهم داخل؟ يا سلام ميمي تغطس راسها. ميمي اغطس العصفور معك؟ لا بعد عنهم زياد بعد عنهم. هذه غطست راسها. شوف شعرها ورينا شعرك شفا. تقول حار. ها شوفوا اليوس يا سلام. نطيطة ها؟ لا خلاص شوفوا نبي نطلع الحين مين شفا.